السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، متتبعي قناتي، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. تكلمنا في الفيديو السابق عن كيفية الكتابة في البرنامج. في درس اليوم وهو الدرس الرابع من دروس برنامج كورا فيديو ستوديو إكس 10، سنتكلم عن الهندسة الصوتية وكيفية العمل عليها من مونتاج، وهو قص وترتيب وإزالة الشوائب من الصوت، وميكساج أي دمج وخلط الصوت من تراكات تحتوي على مؤثرات، وإخراج بمعنى رؤية الشكل النهائي بعد التعديل عليه. هذه هي معنى الهندسة الصوتية. الآن نقوم بالتطبيق والعمل على البرنامج. بسم الله نبدأ. نقوم بإضافة ملف صوتي ووضعه في تراك الصوت. كما تكلمنا سابقا عن تراك الفويس وهو الصوت الأساسي، والميوزك وهو الصوت الخلفي للمشهد كموسيقى ومؤثرات على المقطع. وليس هناك فرق عن هندسة الصوت ووضعه سواء في تراك الفويس أو تراك الميوزك. الآن نضغط على ساوند ميكسر ونلاحظ عند إظهار الموجات الصوتية طبعا نستطيع معرفة الأماكن الفاضية حتى نستطيع إزالتها والتعديل بشكل أدق. نختار إعدادات تحكم الصوت، هنا مثلا درجة علو وانخفاض الصوت، وهنا الفيد إن والفيد أوت التدرج الصوتي. إذا قمنا مثلا بالضغط على الفيد إن سيبدأ الصوت تدريجيا بالعلو إلى وضعه الطبيعي، وعند اختيار الفيد أوت عند نهاية مقطع الصوت سيبدأ بالانخفاض تدريجيا إلى أن ينتهي. وسبيد تايم ليبس من خلالها نستطيع التحكم بسرعة وإبطاء الصوت، وهنا لعمل معاينة. أيضا هذا الاختيار السرعة والإبطاء بالفيديو. ننتقل للأوديو فلتر والتحكم بفلاتر وطبقات الصوت كصدى الصوت وإزالة الشوائب وطبقات كثيرة. نبدأ بأول فلتر وعمل إضافة هذا الفلتر، وندخل على الأوبشن. هذا الفلتر للتحكم بضخامة الصوت. وفلتر كليكس ريموفال كصوت الفرقعة. نقوم بعمل معاينة وسماع الصوت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وفلتر الإيكو وهو صدى الصوت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لدينا 3 فلاتر مختصة بصدى الصوت: الإيكو ولونج إيكو ولونج ريبيت، تتحكم جميعها بالصدى. فلتر هيس ريدكشن أصوات الهمسات. نقوم بعمل معاينة وسماع الصوت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وهذا الفلتر لذبذبات الصوت، وهناك فلاتر غير مفيدة أو قليلة الاستخدام. وفلتر أوتو ميوت، هذا الفلتر لتحديد الموجة الصوتية. مثلا حددت موجة صوتية 40 ديسيبل والصوت وصل إلى أعلى من 40 ديسيبل، يقوم بإماتة الصوت، يعني أي درجة صوت بعد القيمة التي حددناها يقوم بكتمها. وفلتر كلانر إزالة الشوائب من الصوت، لكن فلتر نويس ريديوسر أدق بالتحكم بنقاوة الصوت. وفلتر نورماليز يقوم بمساواة الموجات الصوتية. مثلا أحيانا عند التسجيل يقوم الصوت بالطلوع فجأة والانخفاض، فهذا الفلتر يقوم بمساواة الصوت. وفلتر بيت شيفت للتلاعب بالصوت، معروف بأكثر التطبيقات الصوتية. نعمل معاينة ونلاحظ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وفلتر ريزونانس
يقوم بعمل رنين للصوت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وفلتر ريفيرب فلتر جميل جدا، وكأن الصوت خارج من مسرح ومكبرات صوت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وفلتر ستاديوم سماع الصوت من مكان واسع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فلتر فوكال ريدكشن، هذا الفلتر يستخدم لإزالة صوت المتحدث والإبقاء على الصوت الخلفي. نقوم بالتجربة لكي نوضح أكثر. مثلا نضيف مقطع صوتي لماهر زين بأنشودة واحشنا يا رسول الله عليه أفضل الصلاة والسلام، ونلاحظ إبقاء الصوت الخلفي وإزالة المنشد. وآخر فلتر وهو التحكم بحجم الصوت. الآن مثلا لدينا مقاطع صوتية كثيرة، ونريد باختصار إضافة فلاتر لجميع المقاطع بطريقة مختصرة، لأن ليس من المعقول أن نقوم بالتعديل لكل مقطع. لاحظوا معي، بعد إضافة الفلاتر وتعديل القيم نضغط كليك يمين ونختار كوبي اتريبيوس، نسخنا التعديلات، وبعد ذلك نقوم بلصقها بيست اتريبيوت للمقطع الآخر. وأخيرا لفصل مقطع الصوت عن الفيديو نقوم بالضغط كليك يمين واختيار سبلت أوديو. هكذا قمنا بفصل الصوت عن الفيديو والتعديل الصوت كما نريد. والحفظ الصوت فقط نذهب لقائمة شير، ومن هنا اختيار نوع الملف والتسمية والمكان، ثم ستارت الحفظ. وإلى هنا نكون قد انتهينا من شرح الهندسة الصوتية في هذا البرنامج. أتمنى أن يكون الشرح واضح، ولا تنسونا من صالح الدعاء. إلى اللقاء في الدرس الخامس بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.